أصدقائي الأعزاء، اليوم درسنا مهم جدا لأننا سوف نرسل بريد للعملاء. نستطيع أن نربط ملف الإكسل بهذا الجدول أننا سوف نرسل بريد للإيميل المسجل في البي2 ونضع له عنوان الذي هو تقدير جهود الزبون أو العميل الذي اسمه A، وهنا نضع اسم الورقة. فإذا سوف نرسل له بريد ونرفق له ما تحتويه الورقة A. نحن في هذا الملف لدينا MDR واحد الذي يحتوي على جدول العملاء، ولدينا الورقة A التي تحتوي على كشف خاص بحساب العميل A، والورقة B الذي يحتوي على كشف خاص لحساب العميل B. فإذا نريد من هذه الأسطر البسيطة أن تقوم بإرسال بريد، تجهيز للبريد، وترسل البريد عن طريق نقل الإرسال من خلال المستخدم. نلاحظ أن هنا لا يوجد إرسال، فإذا برمجيا تتوقف ولا ترسل البريد إلا إذا تم نقل زر إرسال، لكنها تجهز الملف بمحتويات العميل B الذي يأخذ نسخة جديدة بوك2، وتحتوي هذه البوك2 تحتوي على معلومات فقط الجدول الخاص بالعميل B. برمجية سهلة جدا إذا أحببنا أن نتابعها. السطر الأول والسطر الأخير هي عبارة عن إيقاف حركة سطح المكتب، وهنا ندخل في حلقة ونقول إذا كانت البيانات، كل البيانات الموجودة في الورقة MDR1 من المجال A2 إلى A3. نحن حددنا فقط سطرين، نستطيع أن نزيد هذا المجال، ونقول أن المتغير يأخذ هذا المتغير قيمة الخلية المحددة، ونعود ونحدد أن هذه الورقة وهذه الخلية المحددة سوف يتم نسخها. وهنا نستعرض ونطلب الديالوج الخاص بالإيميل ونضع فيه البيانات الخاصة أن يجب أن يأخذ القيمة الموجودة في الخلية المحددة الأولى والخلية المحددة الثانية، ونعود ونعطي next لكي يعود ويأخذ السطر الثاني والسطر الثالث. برمجية سهلة جدا. سوف نذهب إلى الملف التنفيذي لنرى النتائج بشكل عملي. هذا هو الجدول وهذه هي البرمجة. إذا أحببنا أن نفعل المطلوب نلاحظ أننا هنا نطلب يعمل، وسوف يعرض لنا الديالوج الخاص بالبريد لكي نقوم بإرسال البريد. هذا هو الديالوج الخاص بالبريد. عندما نطلب منه إيقاف لنفترض يعود ويعمل ويعطينا الديالوج الخاص بالبريد الثاني. فإذا نحن فقط مطلوب مننا أن ننقل زر إرسال لكي يتم إرسال البريد. شكرا لمتابعتكم. البرمجية مهمة جدا ولها ميزات وخصوصيات خاصة، أنها تأخذ ملف ورقة معينة من هذا الملف. نلتقي غدا إن شاء الله في معلومة جديدة، ونعود ونذكركم في ميزة الترجمة الموجودة في اليوتيوب. يمكن اختيار أي لغة تروها مناسبة وتتناسب مع المدينة التي تسكنون معها. إلى اللقاء غدا في برمجية جديدة ومفيدة.